البنات، كيف الحال والاحوال؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيده. مرحبا بكم في موديل جديد في البيجامه. اختي بزاف ديال الاخوات قالوا لي عافاك كملي لنا سلسلة ديال البيجامات. شوفوا لي ما شاء الله اليوم جبت لكم هذا الموديل هذا اللي كيحمق سخون. شوفوا لي ما شاء الله كيفاش كيجي البنات بالدونتيل، كيجي انيق وكيجي غزال وكيجي classe. شوفوا لي ما شاء الله توبو كيفاش داير، وكيجي البنات سخون حتى من الداخل، كيحمق بالدونتيل البنات. كيجي في الصدر وبالدونتيل في اليدين، كيجي بالصديفات كيف ما كتشوفوا. هاد البنات هاد الصديفات راه كيتحلوا. توب كنأكد عليكم انه سخون ما شاء الله، كيجي غزال فيه هاد الدونتيل حتى من هنايا في الجنيبات لتحت. السروال ديالو كيجي غزال وكيجي محلول مفتوح كامل. وهذا الموديل هذا البنات راه فيه جويبات كيف ما كتشوفوا معايا هنا، راه فيه جويبات كيجي غزال. بالنسبة لهذا الموديل هذا البنات راه فيه les tailles. هذا الموديل هذا كيف ما قلت لكم راه فيه les tailles. المهم البنات ال tissu ديالو راه واعر، خطير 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 وسخيخنه. بالنسبة للالوان اللي فيها كاين هذا ال marron هذا بحال marron chocolat كيحمق البنات. شوفوا لي الدونتيل كيفاش كيجي غزال. الصديفات اختي شوف ما شاء الله كيفاش داير من الداخل، كتحمق البنات. شوفوا لي ما شاء الله الكميمات ديالها غزاله غزاله غزاله. والصديفات البنات راهم كيتحلوا. الموديل سخون انيق رائع البنات. اي بنيته خص يكون عندها هذا الموديل هذا اللي كيجي هكا cute، كيجي غزال cute في اللبيسه. كاين هذا اللوين هذا، هذا الباج هذا. شوفي لي اختي الا كنتي عروسه يا اختي كيحمق البنات. شوفوا لي ما شاء الله هذا كيجي بحال شكل وريده، شتي في الكمام اللي كتلبسيها كتجي بحال شكل وريده. السروال فيه جويبات البنات. هانتوما على هذا الباج هذا كيفاش كيجي كيحمق. وكاين هذا اللون الرابع هو الاجوري. شوفي لي يا اختي، شوفي لي les détails ديال les détails، كتحمق البنات، غزاله انيقه و classe، واعرة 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 البنات. شوفوا راه ما كنشكرها لكم الا وانها كتستحق الشكر البنات، راه vraiment واعرة. الثمن ديالها البنات ها هو مكتوب في ال ceinture 110 دراهم باش كتبقى. وكنعاود ناكد ان البنات البيجامات والله ما فيهمش ربح كثير، على الاكثر واحد 5 دراهم هي اللي في البيجامه، يعني الا ما فيهاش شي ربح البنات كثير. وما غتلقاوش اختي هذا الموديل بهذا الثمن اللي دايرة لكم شالش. ها انتم البنات شوفوا لي اللوينات كيف ما قلت لكم، كاين هاد الياجوري، كاين هاد الباج، كاين marron chocolat، وكاين ال gris اللي كيحمق. كاين البنات ربعه ديال الالوان. سارعوا اختي اللي بغات تاخذها تسكرين ليا اللون اللي بغات. بالنسبة للبنات هذا الموديل هذا كيف ما قلت لكم راه فيه الارسال لاي مدينة كيف ما كانت في المغرب، يعني من طنجه للكويره اختي فيه الارسال وفيه كيف ما قلت لكم التوصيل. بالنسبة اللي بغات شي لون تسكرينيه وتلوحوا ليا في الرقم اللي غتخلي لكم هنا مريم في الفيديو. ها انتم البنات دابا انا كنوريكم les détails ديال les détails، وكل نهار ان شاء الله غنحاول نصور لكم موديل في البيجامه ونلوحوا لكم باش اي اخت بغات. يعني دابا انا كنعطي كل موديل كنعطيه حقه باش يبان البنات. ها انتم شوفوا لي ما شاء الله، ونتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الموديل هذا ويكون عجبكم الالوان ديالو. بالنسبة les tailles راه فيه les tailles، فيه ربعه ديال les tailles وفيه ربعه ديال الالوان. اللي عجباتها شي حاجة تسكرينيها ليا البنات. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وغنكمل معكم ان شاء الله هذه السلسلة ديال البيجامات. نتلاقاو في فيديو جديد، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.